شي مبالغ عصابك الله. راه اليوم كاين عيد وعيد مهم وجوج الاعياد كاينين. ايه عيد الشوا. ها الشوا ها الشوا، ترى ما بغيتي كاع تحشوا كاع واه. شوية كاع مع الحاج معقول. واش نعرف العيد فيه غير شوا غير ماكله. عاود الودن الاخرى. صافي ما نعاود صافي. مصيبة. ما باقيش نذكر العيد الكبير كاع. خلينا نهضروا مع الراجل اصاحبي. صافي هانا يلا الله يسامح هانا جالس. راه اليوم كاين عيد سيادنا ديال الاستقلال. لا لا سيدي، انا مازال ما فهمتش هذا الشيء. قلت لي عندنا جوج الاعياد. كاين العيد الاول هو عيد المسيرة وتابعوا عيد الاستقلال. فكرتيني. دابا عاد تفاكتي خويت عليك السطل ديال الماء زعما ياك. مشيت في المسيرة وباقي عندي الوسام. شتي كنت في الدار بغيت نشوف. ومشينا سيدي بعد ما خطب الملك الله يرحمه الحسن الثاني، كان في 24 ساعة كان كم ديال 35 350 ألف متطوع اللي صحاح، شيوخ، نساء، شباب، وما كرهوش الناس ذوي الاحتياجات الخاصة يمشي في المسيرة الخضراء باش يكون عندهم الشرف ديال هاد الذكرى العظيمة. وشاركوا معنا دول شقيقة ودول صديقة، وكنا كنفتخروا بالمغرب ديالنا ومازال كنفتخروا بالمغرب ديالنا لآخر قطرة من دمائنا. 18 نوفمبر اللي كتجي والانسان كنتعجب كيفاش كينسى هاد الذكرى. ما تكتبتش بالمداد، ما تكتبتش بالسماء، تكتبت بالدماء ديال الشهداء. واللي هاد المنطقة اللي حنا الان فيها هذا النشاط منهم اجداد ومنهم اخوال ومنهم اعمام ماتوا في هذه المنطقة حبا لهذا الوطن، وضحوا بالغالي والنفيس لكي لا تنحني رقابنا لاحد الا لله عز وجل ولكرامه الوطن. وشكرا. زيد قدامي زيد. ما انا زايد غير شوية. سمعتي السيد اش قال وهذا عارف كاع هادشي هذا وما أنا قال زايد. والو. اجينا. انا فين غادي باغا تحاز عند السيد كيجيك شي حاجة هذاك من فاميلتك. ايه علاش تمام. غادي عنده عمك زعما؟ إيه عمي. توكد عبد الرؤوف معايا الله يطول عمرك. جينا. وانت المهم بغيت تضرب تقول لي بعدا شكون انت شكون انت؟ وانا قدو قدو. إيه. ربا وجدو وتحت في هاد القبيلة كلها ما قدو وقاتل بحالك وبحال شي بعضين غير من الفقصه هاد الباندي. والله ما تيضرب والو، ما تيفك حتى واحد براسنا يعطينا وجهكم ويفكونا شوية. حنا زعما جينا انا لكم بغيت غير نسولك، ديال تعال عندي بغيت نسولك. هانا، إيه. الباندي دابا اللي وانا ما نضربنيش. ما غنضربكش. هانا. ما نضربك، انت ظريف كاع البابيو ديالك كاع. هاد شوية عليك انت امسخوط الوالدين نهار وقف ترى سطل بلا ودنين. هاد السيد نجيب لك السطل. واجي راه انت هو السطل، راه غتجهلني امسخوط الوالدين ما بقى عندي حتى الجهل. هاد السيد دابا اللي كان كيفتي على هاد الناس. شكون هو هذا؟ والحاج معقولة مسخوط إيه، الوالدين معلم انت ديالي. خدام. إيه، معلم والله ديالي. فيك شوية. والله فيا تيكون بحال دابا شي تيجيب لي شي صباط قديم من عند تنلبسو. اش من عيد فاش كيجيب لك هاد الصباط؟ العيد الكبير ديال الشوا اللي تنكون تنشوي انت دابا اللي ضاربك على الشوا. اش من شوا؟ اش من شوا؟ انا راه ما كليتش الشوا. كون الله يرحم والديك، كون عباد الله، كون عباد الله، الله يرحم والديك، والله الا حكر الله. وانت مع المعلم جالس يضربني، واش انا خدام معاك ولا ما هو؟ ايوا دابا الله اعلم انا براسي. وراه كان كيفتن فيك، قال لي هذاك السيد، راه قال لي هذاك السيد باندي وجيعان وما كيعطيني حتى حاجة، انا عطاني كاع كيعطيني بتقال جوج بتاقل في الشهر. ها هو راه بين الحق والباطل 4 الصباح. كاينه عبد الرؤوف. ايه كاينه هي جالسة. واش هاد الهضرة اللي قال هاد قدو قدو اللي قاتل با وجدو وتحت في هاد القبيلة وفي هاد الدواور ما قدو، وقاتل شحال من واحد بالفقصه وشحال من عدو. سيدي الحمد لله ما عرفتونيش لاش جيت. علاش جيت؟ ايه انا عارفك جيتي علاش ليك. لا لا ماشي ضروري. واش دابا هذا ماشي تاع السقيل؟ لا، انا راه ما عنديش فلوس غير غادي ندير زعما بالعالم. ايه الله يخلف عينيك، الله يعطيك الستر، الله يرحم والديك، الله يعطيك الستر، إيوا الله صافي. يخلف عينيك، صافي. الله يعطيك بارك علينا الخير، بهذا الله يرحم والديك، قول لهم شي شوية. الله يعطيك الخير. يا شي عدو مشاكل الحوال حيدي. لا. اش بغيت دير نعماس؟ بغيت ترشيني زعما ولا؟ لا غير شي بركه. لا لا، البركات ديال ولادك، انا عندي متاعي ورزقي الحمد لله ما مخصوص. انا جيت بغيت غادي نقول لك واحد المعلومه. الله سيدي فيدنا. باش غنفيدك انا؟ بالمعلومه. وانا جدي كان كيدير عطار ودرت كاع الدواور، ولكن ملي ماتنا الحمار فرقت انا وجدي نبيعها وشريها، ما بقى عندي ما ندير بها، حيت انا ما قاد على الشواري باش نهزو على كتافي. ايوا سيدي ما بقى لنا عبد الرؤوف. اش كاين؟ سير بدل عليا داك الشراوط وانا غادي نبدل هاد الجلابه ونطلعوا للساحه، راه الناس كتحتفل. يلا يلا يلا، واحد يتنام وتكلم راك تصيفط، خلينا نمشيو ندوزو من هنا. كما شفتوا محاولة تحية لكم كاملين. ما كانتش.